احسن حاجة كطيبها من ايديها كتعجبك؟ في هذا الفيديو سنستعرض تصريحات سعد المجرد عن زوجته غيثة ومهاراتها في طبخ الأكل المغربي. شاهدوا التفاصيل. بما ان رمضان قرب، غادي دوزو في المغرب ولا تدوزو في فرنسا؟ ولكن كتكون حريص مثلا ملي كتكون في فرنسا انك دير الطقوس المغربية في الفطور، الحريره، الشباكيه وما الى ذلك، ولا صعيب لانك ما كاينش اللي يوجدهم لك؟ لا، بالعكس، لا بالعكس، لا غيتا كتوجد لي كل شيء و she's تبارك الله عليها، كطيب مزيان وكتوجد طابله مغربية من داكشي الرفيع، و كنوجه لها تحية كبيره. شنو احسن حاجة كطيبها من ايديها كتعجبك؟ احسن حاجه؟ كطيب كل شيء زوين. ولكن تختار وجبة واحدة او طبق واحد اللي كيعجبك عندها. اللي كطيبوا لي غيتا زوين. هل تعتقدون أن هذا الثنائي يمثل نموذجا للعلاقة الزوجية المثالية؟ شاركونا رأيكم في التعليقات. قبل المغادرة، لا تنسى الاشتراك في القناة ومشاركة الفيديو ليصلك كل جديد.